البنات كنتمنى تكونوا بخير على خير كما كنتو فيما كتشوفوني حاليا. دونك اليوم في هذا الفيديو هذه اللي كانوا بزاف ديال البنات طلبوها ليا، قالوا لي ديري لها كيفاش كديري الخيط لراسك، باسكو كنت كندير افون اللايفات كنت كنوريكم كيفاش كندير نحيد حجباني راسي، كيفاش كنحيد زعما الخيط راسي، او كيفاش كنستعملوا لواحد اخر وكنتو طلبتوها مني. دونك اليوم غادي نوريكم كيفاش ديروا تعلموا الخيط تصاوبوه لراسكم او ولا تصاوبيه لواحد اخر، يعني الا بغيتي اختك ولا شي حد في الدار عندك كيفاش ديري تعلمي له. ساهل، هو ساهل، خاصك غير البراتيك. اي حاجه كتكون الا ما كنتيش كتديريها ديما راكي ما يمكنش تصاوبيها ديما. هذه ديروها براسكم، يعني بحال شي كيكه مولفه كتصاوبيها ديما كتطلع لك، مين ما كنتيش كتصاوبيها ما غاديش تطلع لك. هي هذه الخيط الا كنتي يدك ولفات تخدمو ويدك ولفتي تخدميهم مزيان راكي غادي تقني الخيط مزيان. الا كنتي كديريه مره بشحال سي نورمال كو يدك غادي تنسى البراتيك. دونك اول حاجه كما قلت لكم كنحتاجوا لها هي خيط، يكون خيط اي خيط، ماشي ضروري شي خيط يعني معين. انا كيعجبوني هادو تيكونوا قاصحين احسن من الاخرين، ولكن تقدروا ديروا بالخيوط الاخرين اللي صغارين، غير ما يكونش دغيا كيتقطع، لان فاش كتكوني كتخدمي به الا كان كيتقطع دغيا الخدمه غادي تجي تعذبك، يعني عشان فوا تبقاي تبدليه. دونك اول حاجه بالنسبه الا بغيتي نتيا توريه تخدمي الخيط لوحده اخرى كيفاش غادي ديري، كتاخدي خيط يعني سوا تقطعيه سوا كتخبيه عندك هكا، كتاخدي واحد لو بتي مورسو. يعني الا بغيتي كاين جوج ديال الطريقات، الا بغيتي ديريه في الفم ديالك على هاد الطريقه هاي في الدرسه ديالك وتجروه وتلوي واحد جوج ثلاثه، يعني الاحسن يكونوا ثلاثه ديال اللويات، وعاد كتحشي هاد الصباح هذا لهنا وهذا كتلويه باش تحكمي في الخيط، يعني فاش غادي تجي تجري تعرفي تحكمي فيه. دونك كديري هكا وكتبداي كتخدمي هكا وكتبداي كتخدمي. دونك بحال هاد الشكل هكا، على هاد الشكل هكا كيف ما كنوريكم دابا كديري هكا في السروال ديال الجين ديالك وانتي كتخدمي وكتلوي بيديك. كاينه طريقه اخرى الا ما بغيتيش ديريه في الفم ديالك اللي هي سمحوا لي، اللي هي كتشديه كديريه في العنق ديالك على هاد الشكل هكا وكتعقديه، كديري شي عقده صغيره اللي مهم او موان تشد لك مزيان فوالا، وكتبداي كتاخديه وكتبداي كديري نفس الخدمه، كتبداي كتخدمي لا بيرسون اللي كتكون القدام ديالك كتخدمي لها، هذه اللي انتي كتخدميه لوحده اخرى، يعني حتى هاد القضيه هذه كتجي زوينه غادي نجي دابا. اما بالنسبه لك انت باغا تخدميه ليك بحال اللي دابا انا غادي نوريكم، باغا نقاد حجباني خليتهم يكبروا لان لا فورم بغيتهم يكبروا لي يعمروا لي، يعني من الوسط من الفوق من هنايا مازال ما بغاش ينوض ليا بزاف كيف ما كتشوفوا ديما هاد الحاجب تيكون عندي عوج هنا مازال ما بغاش ينوض، يعني كنخليه ينوض حيت انني غلطت لا فورم ديال الحاجب ديالي، ما بقيتش باغاها تكون رقيقه. من هنا هما بداو كيكبروا، يعني خليتهم كبروا مزيان وبغيت دابا نقادهم. دونك كناخذ الخيط كنقطع طريف بحال هذا الشكل هكا، ما يكونش طويل ما يكونش قصير، كنديرهم بجوجهم على هذه الطريقه هذه يكونوا كيف وكنعقد عقيده صغيره، كناخذوا على هذه الطريقه هذه وكنلوي اليد ديالي، اوليو باش نخدم وحده اخرى ندير هكا، ولكن باش نخدم راسي كنقلب يدي كيكونوا كيشوفوا ليا، يعني بحال هذه الطريقه هذه وكنبدا كنخدم. بيان سور كتشوفي كتحددي الحاجب يعني لا فورم اللي باغا ديري. باغ انا غادي ندير هاد لا فورم هادي باش كنمشي عليها هكا وكنكمل. وحتى بالنسبه للموستاج كندير لا ميم شوز، غير هو تيضر ولكن رائع بزاف، يعني ننصحكم به احسن من لاصيغ، احسن من لاصيغ البنات لانه زوين وما فيهش شي مواد وخالي. لاصيغ المشكل ديالها هي مع المده الجلده كتبدا كترهف، يعني ما كتبقاش زوينه شاده راسها، يعني مع المده. ماشي كنقول لكم دابا كيجيكم زوين ساهل ضربه واحده صافي كتهناي الخيط تبغي كتعذبي فيه، ولكن ديك الساعه كيبقى مده باش كيطوال وتيعطي نتيجه زوينه، تيبقاو لي ليفر ديالك رطب وتيبقى زعما. انا تيعجبني الخيط، كنفضل الخيط الوجه 100,000 درجه على لاصيغ، انا ما كنصحش لاصيغ كاع الوجه. وبالنسبه لواحد القضيه حتى هي اخرى، فاش كنحيد الموستاج كنحيد حتى هنا من التحت كيكون واحد الزغيمات هنايا كديري لها غير هكا. ما تعجبنيش زعما بيرسونيلمون ما تعجبنيش فاش كتكوني سورتو دايره الحكا ولا هادي وكيزيد كيبين لا فورم ديال لي ليفر ديالك
تيبانوا فاش كتكوني كتسالي بالخيط كدوزيه مزيان على هاد لي ليف، هذاك الزغيبات الصغيورين تيطراسيوهم بحال كتطراسيهم كيبان لا فورم ديال الفم ديالك. وكذلك ما تنساوش كاين بزاف ديال البنات كينساو ما كيحيدوش حتى لتحت، ننصحكم بانكم ما تنساوش جربوها وغادي تشوفوا غادي يعجبكم بزاف. اللي كديري غير هكا وكتبداي غدا وكتخدمي وكيتحيد وكيبقى لي ليفر زوينين. حاجه واحده اخرى اللي شفت بزاف ديال البنات ولاو كيعجبهم حتى لاسيغ كيحيدوها النيف كيديروا في كوطونتيل وكيحشوها فريمون لداخل وكيتسناو وكيتيغيو وكيحيدوا الزغب كاع ديال النيف تزولك واو نيفي اي بروف. مالوغوزمون ماشي كيكون بروف، ولكن بالنسبه لا سونتي ديالك ماشي مزيان، لان الزغب اللي حيدناه من النيف كامل مهما كاين الزغب مهما والا كاين عنده علاش كاين يعني مهما كاين زغب والا عنده واحد الحكمه باش يكون في النيف ديالنا، والا كيبروتيجي لنا لي ميكروب كيبروتيجي بزاف ديال الحوايج باش كنتنفسوا، يعني شحال من حاجه كيحبسهم لنا ما دخلناش للجسم ديالنا. ننصحكم الا كنتو من هاد النوع ديال البنات اللي تيبغيو يحيدوا الزغب من نيفهم، فاش كتكوني كديري الخيط كتحيدي غير هاد لو كونتور اللي كيكون هنايا، غير هاد شويه هنايا، ما كاينلاش تدخلي حتى لداخل، ما كاينلاش يعني فاش كديري ديك هكا. انا بعدا فاش كنت في المغرب كنت كنمشي عند الكوافوره ديالي اللي احسن كوافوره كتعجبني وكترسي لي الحجبان ديالي اللي هي الحبشيه، كتحيدهم ليا غير من هنايا. ومن بعد حتى انا في الدار ما كنقدرش بحال كضرني بوحدي، تيخص شي واحد اللي يديرها لي باش كنتحكم في راسي دغيا. اما اللي كنت غادي نديرها بوحدي تنبقى شحال باش تنبقى نيت فريمون تيخصني الاشياء كلها باش نبقى جالسه بحال كندير الضريبه وكنحبس. المهم كتحاولي تحيدي غير هكا غير بشويه وما تحاوليش تدخلي حتى لداخل، ولا بغيتي كاع ما تصبريش عليه وبغيتي ديريه بلاصيغ وبداك الكوطون ما نصحك ما تدخليش لداخل، ديري غير في الجناب وابيي مزيان هنايا وعاد ابخي تيغي هذاك لو كوطون تيج ديالك. يعني هذه في وجهه هذا نظري، ما عرفتش واش متفقين معايا البنات. دونك واحد الفيديو شحال هذه كنت وريت لكم كيفاش كنتخاسي لي سورسيل ديالي ولا كيفاش كنصغرهم. غادي نخليها لكم في لا باغ دانفو. وسينو ديما كتعبري على حسب الفم ديالك، يعني على هاد لي ليفغ هادي وكتجي باغ اكزومبل حد هنايا. يعني دابا حد هنايا غادي يخصني نحيد سواء كتخاصي بكريون باش كتعلمي العلامات اللي انت باغا تصغبي فيها، يعني الا كنتي نسيتي، وسينو صافي كتكوني عارفه الحساب ديالك. يعني من هنايا هادشي غادي يتحيد حتى لهنايا، هنا هذا هو اللي غادي يتحيد لك. سينو بالنسبه للعين ديالك كتشوفي كتبقاي كتركزي العين ديالك ما كتحركيهاش بزاف وكتشوفي من مومو حتى لهنايا. دونك حد هنايا انا عاد غادي ندخل فيه، يعني هادشي كامل خصو يعمر ليا مازال ما عمرش، وكتهبطي لهنايا لهادو كاملين كيتحيدوا، يعني من هنايا لهنا لهنا. وهذا خلاص ديما كنعبروه مع هذا، يعني كنشوفوا واش هذا قد هذا، يعني كيف ما كتشوفوا هادشي كامل خصو يعمر ليا مازال ما عمرش، وكنتخاصيه بالكريون. يعني هادشي كله خصو يعمر باش كيجي هكا سطر حتى لهنايا وعاد ابخي كتحيدي. دونك انا هنايا هادو ما غاديش نزولهم كاع لانني كنخليهم يعمروا كيف ما كتشوفوا، مي غادي نيطويي هنا وهنا هنا هادشي كامل غادي يتنيطويا. لتحت ما كنقدرش نديرو بالخيط، كنديرو كنحيد الكبار بالنتاف وعاد ابخي فاش كنسالي عاد كندوز الخيط لهادوك الصغيورين كنحيدهم. اما دابا غادي نحيد هادو غير بالنتاف باش كتجيني قضيه سهله. اما كما قلت لكم هنايا الوسط ما غاديش نقيس الوسط كاع باش غادي نخليه يكبر، وغادي نكمل نقي هنا لتحت. وكذلك نفس الشيء العين الاخرى حتى هي غادي نقيها غير من تحت وغادي نعبر نشوف لا بارتي اللي خصني نخلي تعمر. كيف ما كتشوفوا هذه كلها خصها تعمر ليا هنا. فوالا هادشي صافي، هذه ما خصهاش تعمر بزاف، هذه كلها خصها تعمر، مي هذه الديفو ديالها خصو يعمر لي من هنايا بلوس كو لتحت. دونك غادي نسالي بالنتاف، نضرب حجباني بالنتاف وابخي عاد نعاود نوريكم لا دوزيام طريقه اللي غادي ندير اللي هي غادي نعاود نقي. ودابا من بعد ما نقيت من تحت بالنتاف غادي نحاول ندير الخيط من الفوق على هاد الطريقه هذه. غادي نتخاسي وغادي نشوف الحاجب لا فورم اللي غادي نبغي وغادي نبدا نزولهم على هاد الطريقه هذه، وكذلك حتى من هنايا. دونك انا دابا ما كنشوف لا في المرايه لا في والو، ما عرفتش خصني ندير شي كارثه. غادي نكمل في المرايه تكون قدامي لانني ما يمكنليش نشدها بيد وبيد الاخرى.
وغادي نكمل اون فوا انسالي غادي نوريكم لو ريزولطا. نكمل حسن. وبالنسبه لهاد القضيه اللي حتى هي كتكون زويونه، وهي كتاخدي بانسو بحال هاد الشكل هكا اللي تيكون فيهم بحال الماسكارا شفيرات، وكتبداي كطلعي كلشي للفوق، يعني فريمون الفوق. واحد القضيه اخرى ما قلتها لكمش، كيفاش تبغي تنتفي الحجبان ديالك، طلعي حاجبك حاولي تطلعيه من الفوق، ولا كنتي ما شاداش المرايه يدك يعني جري من الفوق باش هكا ما غاديش تقصحي. دونك كذلك دابا كنطلع الفوق وكنبدا كنقطع. ضروري يكون المقص يكون بوانتو من القدام باش تجيك في الخدمه سهله. وكذلك حتى بالنسبه لتحت بهذه الطريقه كتعطي ايفي زوين، وكتقطعي غير لتحت، ما كتدخليش في الحجبان بيان سور، كتقطعي غير هذوك اللي زايدين اللي مشطي بهذه المشيطه هذه، وابخي كتردي كلشي هكا. باش كيعجبني نتخاسي لي سورسيل ديالي سوا بالكريون. عندي احسن كريون هو هذا ديال كيكو نيميرو 05 اللي هو كيمشي مع كاع، يعني شعرك حي شعرك كيف ما كان اللون ديالو. هذا ديما كنديرو ما كيخطانيش، وديما تيكون روبيور دو ستوك. يعني الا كنتو بغيتو تاخذوا شي حاجه من كيكو نصحكم تاخذوا هذا هو الاول. ديجا فيه الكريون وهذيك الشيته باش كديري، لان اشاك فوا كنتخاسيو بالكريون كنمشطو بالشيته من فوق باش كيبان ايفي ناتوريل. كيعجبوني الحجبان اللي كيعطيو ايفي ناتوريل، ما كيعجبونيش الحجبان اللي كيكونوا فريمون فلاشي. وسينو ديال هذا ديال اناستازيا اللي دابا هو اللي غادي نستعمل، وغادي ناخذ شويه بحال هاد الطريقه هكا على هاد الشيء، شويه منه ما ناخذش بزاف باش نبدا نتخاسي لي سورسيل ديالي. دونك ديما كنبدا لي سورسيل ديالي من التحت، كنجي من هنايا وكنبدا غادي نتخاسيه غير بشويه، وابخي عاد غادي ندير هكا على القدام وغادي نطلع بهاد الطريقه هذه باش كيجي ايفي ناتوريل بحال اللي راه ما رانيش مطرازيه بوالو. ابخي كذلك كنبقى كناخذ وغادي نمشي نعمر هاد البلايص اللي بقاو لي خاويين، نحاول نعمرهم. شفتوا اللون تيبقى ناتوريل. هذا اللي كنستعمل ديال اناستازيا براون. كنجي من الفوق وكنتخاسي غير بشويه. بيان سور كو الا بغيتو يكون اللون فونسي كتضيفوا له سيروم ولا باش كيجي مجد، مي انا كيعجبني هكا ايفي ناتوريل ما يكونش باين بزاف. وهنايا هذا كنبدا غير هنايا كنطبطب على هاد الطريقه هذه هكا تيعجبوني انايا الحجبان. وابخي ضروري ومهم جدا بانك تمشطي سوا ديري بلا بودر سوا ديري بالكريون سوا ديري باي حاجه، ضروري من المشيط باش كيبان ناتوريل وما كيبانش داك الطريقه ديال كيفاش تراسيتيه. فوالا دونك فوالا كيف ما كتشوفوا تيبقى ايفي ناتوريل. ودابا من بعد ما سالينا تخاسينا لي سورسيل ديالنا، كناخذ سوا اونتي سيرن او كريون بيج باش كنعطي واحد الاضاءه للحجبان ديالي وكنبينهم اكثر. يعني سوا كناخذ الكريون كنتخاسي غير من التحت على هاد الطريقه هذه باش يبانو حجباني فريمون بلو بروبر زوينين من الاماكن كلها اللي درت. و سينو قضيه ديال لونتي سيرن اوسي كندير من التحت. انا كنفضل بلوس لونتي سيرن على الكريون، كتجيني خدمته بلوس حسن. فوالا وفاش تكونوا كديروا لونتي سيرن ما تخليوهش بزاف ديال الوقت، لان خصكم ديك الساعه طابوطيوه باش يعطيكم ليفي زوين، سينو فاش كيلبس ما كيجيش في الخدمه زوين. فوالا غادي تشوفوا الفرق ما بيناتهم بجوج. وضروري حتى لونتيسون تقدروا ديروه من الفوق، مي انا درتو غير من التحت. هانتوما شفتوا الاضاءه ديال لونتيسيرن كيبين العين الحاجب اكثر احسن من الكريون. كنفضل يعني توجور لونتيسيرن. ودابا بالنسبه للمرحله الاخيره اللي باش تفيكسيو الحجبان ديالنا، بالنسبه للبنات اللي مازال ما شافوا الفيديو اللي فيها بزاف ديال لي زاستيوس غنخليها لكم في لابار دانفو غادي تشوفوها. بالنسبه لما عندكم حتى جوج ديال العناصر كتفيكسيو الحجبان ديالكم غير بالبوم اليفغ تتمشيو تشوفوا الطريقه كيفاش. سينون كيعجبني هذا ديال نيكس، تيعجبني في الخدمه ديالو تقدروا ديروه بلا ما يكونوا حجبانكم طراسيين. عجبتني الريزولطا ديالو بزاف،
يعني هاد اللوين خديت اون بليس خديت النوار، ولكن عجبتني الريزولطا ديالو. في واحد النهار درتو وريتو لكم في سناب شات وما كنتش كاع دايره الكريون الحجبان ديالي. وسينو كاين هاد لاسيغ هادي اللي نتاع كاتريس حتى هي زوينه، يعني الا ما بغيتيش بحال هذاك ديال الماسكارا كتاخدي هاد لو كريون هاد لاسيغ يا ودي وكتبداي كتفيكسي بها لي سورسيل ديالك حتى هي كيبقاو لك مفيكسين، وبيغ ما عندكمش حتى هادو غير لا لاك في داك البانسو وكتفيكسي بهم حتى هي كتعطي ريزولطا زوينه. دونك بنات وصلنا لاخر الفيديو. كنتمنى هاد لي تكنيك اللي وريت لكم كيفاش كنقاد حجباني. انا دابا خليتهم هنا مازال يكبروا، ما تقنطوش منهم البنات. كاين البنات اللي كتقول لك لا ما عنديش لا باسيونس باش نعاد نستناهم يكبروا، اللي ما درتيش هكا ما عمر ما يكون عندك الحجبان زوينين. وبالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي باش تنصحينا باش نديروا زيت الحجبان ديالنا، كنصحكم ديروا جوست لويل دو ريزان اللي هي زيت الخروع اللي كل ليله ديرها، يعني خص ضروري الدوام. الا ما داومتوش على واحد الحاجه ما كتبانش الريزولطا مزيانه وكيقوي يعني الحجبان زوينين. دونك بالنسبه لهذا الفيديو هنا تكونوا سالينا الفيديو. كنتمنى تكون الفيديو عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك، و الى عجبتكم الطريقه كيفاش كندير الخيط وكيفاش فهمتوها يعني بسطها لكم قولها لي في الكومونتير. ولا ما كنتش ابوني ما تنساوش ابوناو في القناه ديالي. كنقول لكم بسلامه في البروشان فيديو. بسلامه.